بالنسبه للضجه اللي ناضت في الفيسبوك ديال عري على كتافك، دابا انايا كنوجه هذه الرساله الناس الحراس ديال الليل وديال النهار اللي كنعطيهم تحيه كبيره واللي كيسهروا على المواطنين وعلى السيارات، كنبغيو لهم غير الخير. انايا خوتي تعري على كتافك ناضت واحد الضجه وكيقولوا بينما الناس كاينين الشمكاره وكاينين حباسه وكاينين سكيريه هما اللي كيشدوا لي كارديان. هاد الطريقه هادي باش هضروا هاد الناس هادو ما عجباناش. حنايا كنقول كنفضلوا هاد الناس هادو اللي كيكونوا عندهم السوابق وكيقولوا شمكارو كيلبسوا الجيليات، كيضطر مسكين وكيقول غادي نمشي نخدم كندير جيلي كيدبر على راسو. كاين اللي عنده وليدات، كاين اللي تابعينه المصاريف باغي يخدم مسكين، باغي يمشي للحمام، باغي يدير بزاف تاع الحوايج، ولهذا كيضطر وكيدير جيلي. هاد الناس هادو كنطلبوا لهم وبغينا لهم غير الخير باش يتجهوا المحلات بحال المقاطعه بحال الجماعه باش يديروا الرخص ديالهم. فهمت اخويا؟ راه هذا الشيء اللي نايض دابا وهذا الشيء اللي كاين. وبالنسبه للناس اللي ما كدير جيليات، عندنا هنايا واحد البلاكه فيها تقريبا 6 ديال الارقام، كاينه 20، كاين 72، كاين 63، كاين 19، كاين 21. اللي ننزل كيلبس جيلي وكيبدا يكوكط. هذاك الناس هادو هما اللي خسروها، هما اللي فرشوها. كيتم غادي وكيكاردي، غادي وكيوقف على واحد كيقول لك خلصني، لا ما خلصوش كيبدا يعاير فيه، هما اللي خسروها. هاد المهنه هادي اللي كانوا هاد المشاكل اللي كنواجهوها حنايا، كاينين الناس كدير جيليات وما عندهاش البادجات، حنا كنديروا بادجات وكنخلصوا عليها، خدامين على وليداتنا وما كتخلي لنا والو. يلاه عندنا 50 مترو، هاد 50 مترو كتخلي لك 40 درهم 50 درهم. وانا معاق عندي غير رجل وحده، خدام على وليداتي، تابعني الماء، تابعني الضوء، تابعني الكرا. خوتي المواطنين انا راه ما كرهتهمش يديروا لنا خلصه ديالنا. انا عندي لا كارت ناسيونال، انا ما عنديش لا ميتيال، ما عنديش لا كي سوسيال، ما عنديش بزاف تاع ما عنديش بزاف تاع الحوايج القانونيه. وكنتمنى من هذه الجماعه هذه باش ما تبقى تخلص منا، لان حنا ضايعين وما كنتخلصوش ما كنربحوش. حنا الشتا كدوز علينا والبرد، انا عرج، انا كاع ما كنتخلص كاع وما كنبغيش كاع نخدم. فين غنخدم في الشتا في البرد؟ عندي رجل وحده وكنضطروا وكنمشيو نخلصوا. حنا كنديروا الرخصه ديالنا من العام لعام كتجدد، وكناخذوا الرخصه باش كنخرجوا البادجه ديالنا، وهذيك البادجه ماشي اللي كيجي كيديرها، ممنوع. هذا اللي كيعطيها ولا اللي كيديرها بلاش عنده عقوبه وغرامه ماليه وعنده حتى الحبس. اخويا بالنسبه للجمعيات ولا الجماعات ولا شيء ما عندنا والو، ما عندنا والو. يلا تقريبا دابا بلي ولات هاد الضجه هادي ولات في الفيسبوك، نايضه في الفيسبوك على قضيه ديال عري على كتافو. يلا بانوا الجمعيات، يلا جات عندنا واحد الجمعيه واستقبلونا، وكان هذه البارح ولا البارح تقريبا باش جاو عندنا، وعندنا عيد كبير تبارك الله بالنسبه لهاد الجمعيه. هذه مزيانه بزاف. طلبوا منا الفوتوكوبي، طلبوا منا الوريقات ديالنا باش غيديروا لنا التونيات باش غنبداو خدامين وبالرخص ديالنا وغادي نبانوا ان شاء الله. هاد الجمعيه هذه مرأسها واحد السيد سميتو عبد الله العمر دار، اللي هي المنبر حراسه الليلين بالبيضاء سطات. هاد الجمعيه هذه كانت من قبل، ودابا وصلوا عندنا الحي الحسني. بالنسبه شافونا كنديروا الفيديوهات وشافوا التواصل، شافوا داكشي ولا في دوزام، جاو عندي انا الاول ورقموني وتهلاو فيا وقالوا لي كلام زوين. دابا راه تسجلت عندهم. خويا هاد الناس هادو اللي كيديروا الجيليات، الناس كدير كلينكس، الناس كتكون الطوبيسات، علاه بغات كيدير جيلي كيبدا يكاردي، كيبدا يدور على الطوموبيلات. ايوا انا بارك، انا كنكون بارك. كيجي عندي واحد كيقول لي خويا راه واحد الشمكار وقف لك على كليان، خويا واحد السيد راه كيقلب لك البوانيه، واحد السيد. هادو صحاب الجيليات اخويا، صحاب الجيليات. بالنسبه للمهام اللي كنقوموا بهم في الحراسه كاين بعض الخروقات. انا خدام، انا معاق عندي رجل وحده. انا ملي كنوقف على الطوموبيله، كاين بعض الطوموبيلات اللي ما كيحلوش لي حتى الشجاجه، ما كيعبرونيش، ما كيشجعوني ما والو، وعندي الرخصه ديالي. كل يحل لي الباب هذه يقول لي ما عنديش، ما كاين حتى مشكل. كاين اللي كيعطيك درهم كنقولوا له الله يخلف وندعيو معاه، كاين اللي يعطيك 40 الله يخلف ولا ندعيو معاه، كاين اللي كيدير دوزيام بوزيسيون وكيبقى حتى ثلث ساعه، وملي كنوقف عليه والله ما كيعبرنا. والحمد لله حنا كنعيشوا بداك الشيء اللي قسم لنا الله.
حنا كنعيشوا بالتاكسي اللي قسمناه. وكنعطي تحيه كلشي للكارديانات عندنا في شارع افغانستان، كلهم دايرين الرخص ديالهم، كلشي دايرين المسائل ديالهم، من صغورنا كنشوفوهم خدامين على وليداتهم وكنحمدوا الله وكنشكروه. انا كنوجه هذه الرساله للسلطات المعنيه بالامر، للسي الحموشي ورجال الامن، باش تكون الدوريه الله يرحم الوالدين علينا حنايا لي كارديان. وهاد الكارديان هادو كيعيشوا واحد المعاناه خطيره. هاد الناس هادو هما دوك صحاب الشكاره، لا كارديان وعنده جوج تاع الناس، ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه، كيدور وكيبقى يكوكط مع راساتو. حنايا راه كنخرجوا كنقصروا داكشي اللي قسم الله وكنطلعوا لوليداتنا. وهاد الناس هادو اللي كيدوروا وصحاب السكاره كنتمنى لهم يديروا الجيليات الخدامه ديالهم ويديروا لهم بادجات ويديروا لهم الرخصه ديالهم. صحاب السكاره وهما دوك اللي عندها رخصه وعندهم مساحه كبيره ما مرخصها ما والو، كينوضوك كيدير لك كل واحد بلاصه وكيبداو يتخلصوا من عباد الله، وكيطلب ليه 100 ريال ولا يطلب ليه 1000 فرانك ولا يطلب ليه 300 ريال. حنا خدامين هنايا شارع 50 متر في شارع افغانستان، عندنا كنخدموا بدرهم 2 دراهم الله يجعل البركه. كاين اللي ما كنجي عنده كنوقف عليه كيقول لي خويا ما عنديش ولا عندي غير درهم، كيشوف رد الفعل ديالي هو راه داير جوا تحت منه باغي يعطيه ليا، وكيشوفني تعاملت معاه مزيان كيقول لي ياك اخويا انت كتستاهل، هاك اخويا انت كتستاهل. كنلقى فيه 1000 درهم 80,000 فرانك. الناس راه كتحن، الناس راه كدور، ماشي كلشي بحال. وكاينين بعض الكارديانات كلشي تا هما زوينين، كاين كارديان اللي عنده الطوموبيل وكتلقى تا عنده الوليدات وكتلقاه بخير، ماشي مال الطوموبيلات هما اللي مزيانين ولا ما مزيانينش. وانا عندي شاري العام عندي فيه 50 متر كنخلص 3000 ريال 3000 ريال من شهر لشهر، وتتجمع لي 4 شهور 5 شهور كنمشي كنخلصها، وكتجدد عندي الرخصه من العام لعام. يعني كناخذ البادجه ديالي وكناخذ ورقه كنمشي عند مول البلايك كناخذ البادجه ديالي اللي هي هذه بهذا الرقم هذا. وانا كنتمنى من الله عز وجل كاع الناس اللي دايرين جيليات وما خدامينش يتجهوا المحل ديال السلطات المعنيه بالامر ديال الجماعه ويصايبوا الرخصات ديالهم. وكاينين الناس اللي مريضين بالسكر، مرا ولا راجل عندها ولده ولا بنتها عندها حق تمشي للجماعه وتاخذ رخصه. انا قدامي الناس خداو رخص، مريضين بالسكر داروا رخص لوليداتهم وبداو خدامين. انا درت هاد اللايف هذا ما اشواقع، لان الناس اشواقع كيوصلوا الصوت ديالنا للشعب المغربي داخل الوطن وخارج الوطن بالنسبه لهذه الكارثه اللي ناضت وعليها ضجه ديال صحاب الجيليات اللي العنوان ديالها عري على كتافك. الرساله ديالي اللي كتهاجم هذه حراس السيارات، وهي الناس باغا تخدم والدوله خصها تمكنهم، خصها تكون بهم لان هادشي كثير اخويا. معكم استاذ جواد عسكري سابق من حي الحساني من شارع افغانستان. حنا ضروري، حنا من بكري ما كناش كنديروا اللايفات، ما كناش كنهضروا على هذا الشيء. حنا ديما كنتعرضوا لهذه المشاكل، الكلمه الاخيره من هذا خوكم جواد عسكري سابق. كنتمنى من الله عز وجل هاد الناس اللي كيديروا الجيليات وما عندهم الرخص وكيقولوا لهم خصكم تعريوا على كتافكم، راه هما رجاله وراه بغينا لهم الخير. حنا ما كنعطيوش معاني، حنا كنعيشوا في الواقع وجبنا اش وقع باش يعرفوا الناس وتوصل الرساله ديالنا والصوت ديالنا. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي، جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.